أيها المستمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتحدث في هذا اللقاء المبارك عن فضل إماطة الأذى عن الطريق، وبيان مكانة من يقومون بهذا العمل الشريف، وماذا أعد الله سبحانه وتعالى لهم من الثواب. الطريق هو شريان الحياة وميدان الحركة والنشاط، يحقق للإنسان الوصول إلى مصالحه وحاجاته الأساسية، ويساعد في تنمية المجتمع وازدهاره. من أجل ذلك اهتم الإسلام بالطريق وتحدث عن إماطة الأذى عنه، وجعلها من معالم الإيمان، وهذا ما يؤكده القرآن الكريم والسنة النبوية في الحديث عن فضل إماطة الأذى عن الطريق ونظافته، والذي جاء على النحو التالي: أولا، أن إماطة الأذى عن الطريق ونظافته من الإيمان، ويؤكد هذا قول النبي صلى الله عليه وسلم: الإيمان 70 شعبة أو 60 شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. ومعنى أدناها أي أقربها وأسهلها في الفعل والعمل، كما أن لا إله إلا الله أعلاها في القول والتلفظ. ثانيا، إماطة الأذى عن الطريق ونظافته من أحسن الأعمال التي يتقرب بها الإنسان إلى ربه، يؤكد حسن الخلق ويؤكد المساهمة في تحقيق أمن الوطن وسلامته. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم مبينا ذلك: عرضت علي أعمال أمتي حسنها وسيئها، فوجدت في محاسن أعمالها الأذى يماط عن الطريق. ثالثا، إماطة الأذى عن الطريق ونظافته سبب لدخول الجنة، ويؤكد هذا حديث النبي صلى الله عليه وسلم: لقد رأيت رجلا يتقلب في الجنة في شجرة قطعها من ظهر الطريق كانت تؤذي الناس. رابعا، إماطة الأذى عن الطريق ونظافته صدقة للإنسان، ففي الحديث النبوي قوله صلى الله عليه وسلم لمن طلب منه النصيحة: وتميط الأذى عن الطريق صدقة. خامسا، إماطة الأذى عن الطريق تعيد للإنسان بناء ذاته وتحقق له مغفرة ذنوبه، وهذا ما يؤكده قول النبي صلى الله عليه وسلم: بينما رجل يمشي بطريق وجد غصن شوك على الطريق فأخذه فشكر الله له فغفر له. أيها المسلم الكريم، إن إماطة الأذى عن الطريق والعمل على نظافته سلوك حضاري وتوجيه شرعي تأخذ به الأمم المتقدمة، ويحافظ عليه الأفراد سعيا لبناء مجتمع آمن. ولذلك جاءت وصية النبي صلى الله عليه وسلم لمن قال له: يا نبي الله، علمني شيئا أنتفع به. قال له النبي صلى الله عليه وسلم: اعزل الأذى عن طريق المسلمين. هذا والحمد لله رب العالمين. دكتور محمدي عبد البصير، المدرس بكلية أصول الدين، جامعة الأزهر بمصر.